سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله يا ربي. سبحان الله، سبحان الله. والله لا ربي يدير صوالح. علاه؟ ما شاء الله خويا، العباية والسبحه والدعوة. تبت. ما شاء الله خويا. الله يسلمك، الله يسلمك خويا والله. الله يهدينا. شوف انت ثاني الا تتوب. عندك الباك هذا العام؟ لا، اسمح لي. صحيح. بارك الله فيك. ميلود، نوض على شيطانك، نوض روح صلي جمعة. الشهر اللي فات لقيتك ما شاء الله وكاع مالك خويا. جمعة؟ اودي صاي الباك كمل مالك، بلعب بموراك بلعب. الباك، تصلوا الباك، قال له توبت، قال له. Bon، في l'Algérie l'étudiant l'élève ما على باليش عندك حياتك complète من اللي زدت تتلحق واحد ال certain âge تقعد تقرا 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 من بعد تفوت الباك. ما باليش علاه كي يكون عندك الباك وتبغي ت réviser كلشي يولي يبان لك غير شكيل، وكاين حاجة اللي كاع داروها تقعد تحسب في المعدل تاعك ونهار كاع يروح وانت غير تحسب ايوا ما درت والو. حبس، شو حبس. لو كان ندي 4 في ال physique زعما شحال يلق لي ندي في الاخرين؟ نحسب واه نحسب، بسم الله. 4 عندك 16، 7، 3، 12. مليحة مليحة مليحة. كاين ثاني هذاك الصاحب اللي يموت كاع، انا هذاك الصاحب اللي يموت على القراية بقى جاي يبغي يقرا، ايوا toujours كي تسقسيه تقول له est-ce que راك م révisé، est-ce que حليت شوية تمارين، يقول لك اودي والو خويا والو، ما يبغيش يمد من عنده. ميلود لاباس؟ الحمد لله. ايوا كاش révision كاش والو والله انا وانت اودي انا مانيش عارف كي غادي ندير. الله يستر وصاي، الله يستر. معليش. صحة. امني كي قلت له مانيش م révisé، امني. انا م révisé انا مريض صح. القراية القراية القراية، تحيا القراية. وكاين تاني هذاك le moment اللي تولي تقول bon غادي ندير programme غدوه ان شاء الله نعول ونبدا ن réviser، يضرب شهر تقول غدوه ان شاء الله نبدا ن réviser، يضرب 7 شهور تقول غدوه ان شاء الله نبدا ن réviser، قرا هكا الباك كمل وانت مازال ما بديتش ت réviser. قادة قادة قادة، واه ما ت réviser ش عندك الباك؟ لا راني داير programme غدوه نبدا. قادة شا ولا تاني ما تقراش؟ مشي قلت لي غدوه نوض نقرا، راك في التليفون. راني داير ال programme، راني نكتب في ال programme هنا تاع قرايه، غدوه نبدا. عندك الباك ما تنساش يا ولدي. على بالي. كان تما تلعبوا les passes. قادة واه ما ت réviser ش؟ غدوه ان شاء الله. غدوه واه بصح ال bac ça y est كمل البارح. واه درت programme غدوه ان شاء الله. كيفاش كاين هذاك le moment، هذيك la période اللي تفوت عليك تولي ترقد بالباك، تنوض بالباك، تفوت بالباك، تخرج بالباك، تدخل بالباك بزاف. Mais كاين واحد الصوالح غادي يمنعوك، تهبل مع عقلك، غادي يمنعوك باش تقرا الباك. ها دروك انت كيفاه تنع الشيطان تقعد غير مع فيسبوك، نوض تقرا عندك الباك. وانا في جوان، انا كيفاش قابلني نهار جوان، كي غادي دير معايا؟ نوض تقرا، نوض تقرا. Oui la sauce قاعد تقرا غادي راه connecté، راه كيفاش راه شوف شاش راه داروا لك في بصح غير هو قال لي نوض تقرا، ما تقول لي لا قال لك لا والو. راه شوف شاش راه jamais j'aime ميشا عندك صح. ايوا يعطيها دور. ايوا ماشي نوضتك تقرا؟ شراك دير؟ انا مش راك دير، هدرت قلت لك نوض تقرا. فيسبوك يهضر معايا وكاع ما فيسبوك. هو تهبلني مع هذا فيسبوك. ما تزكيش غير شوية، ما تزكيش. هضر معاه. مالك la sauce؟ كيفاه مالني؟ كيفاه بيضيع حسيد ولا؟ ها؟ انت اش دخلك؟ كيف باغي نديرو؟ ها؟ انت اش دخلك؟ كيفاش دخلني انا؟ انا ال futur تاعك، انت شكون؟ انا نقول لك اسمعني. كان لا futur لا والو، غادي تكمل غادي تقابل حيوطه وتريح. هبلتوني هبلتوني، هذه قابل حيوطه باغي هبلتوني من راسي. تاك. و toujours كي يكون عندك الباك زعما تبغي تكون عندك فكرة على ال bac parce que épreuve جديدة ما تعرف عليها والو، ما تسقسي اللي يجربوا، كاين اللي يقولوا لك ساهل وكاين اللي يطيحوا لك ال moral يفشلوك، هذوك مش غاش دير عليهم. باغي يسقسيك اخويا. تفضل تفضل. انت كيف فوت الباك كي جاك؟ انا والله ما قريت، انا ما قريت والو، انا كاع العام ما قريت والو، انا ما نعرفش كاع شنو القراية، انا ما نعرفش. انا اليامات ولاني عاقل، بلعوا لي الباب، قريت شوية زوج سيجيات نتاع ال physique والحمد لله يا ربي. السلام عليكم. قلت لك كنت معاه يا خويا دقيقة معليش. معليش واه. كيفاش جاك الباك؟ انا والله انا ما قريتش، انا كنت vacances في اسبانيا، كي جيت قالوا لي بصحتك الباك، ما فهمتش انا. الله يسهل. سهل سهل ماشي حاجة. الله يسهل. الله يسهل اخويا الله يسهل. امين امين. قلت لك عطيتها بسرعة. واه اخويا واه، الى لك تعمل جاهدا باش تنظم الحياة المهنية ان شاء الله. باغي يسقسيك اخويا حمي. تفضل اخو تفضل. واه انت نعرفك بلي زعما الله يبارك، تعرف تقرا وكاع وزعما تموت على القراية. انا والله غير نموت على القراية. زعما غير بغيت نسقسيك على الباك، زعما باك صعيب ولا سهل؟ انت تعني الباشالوريا. الباك صعيب ولا سهل؟ الباشالوريا صعيب ولا؟ شوف خويا المواطن، ما كانش حاجة صعيبة على الباشالوريا في الدنيا هذه. انني عاقل كنت يوميا، يعني يوميا نجي من الثانوية نتاعي نحط الكايات نتاوعي ونبدا هذه physique، هذه sciences، هذه maths، وهذه فلسفة. والله يعني الحمد لله ديت الباشالوريا avec mention 18.36 يعني، ولكن بعرق الجبين، وان شاء الله سلام. وكاين هذاك le moment gênant اللي صرالي انا personnellement، صرالي العام تاع الباك، هذاك البقاك ال geek اللي داير نواضر ويجي قاري، دقفته في حاجة simple غير sujet هكا ولا فوتوكوبي ولا والو والو، ما كاش، ما يسلفش، يبغي يقرا بصراحة هو ما يعطيكش، مش خاطر تشكل تروح عنده تقول له سلف لي ولا ما تطيحنيش ما تطيحنيش، غير يسلف لك. حميزه واه اخويا واه، سلف لي cahier بالخوف غدوه نجيبه لك. cahier تاع اش cahier خصك؟ تاع الفلسفة. ما عنديش ما والله ما. حميزه واه شفت الساعة الاستاذ كي كان يعطينا في السوجيات، واه انا ما عطانيش، قال لي غدوه نعطيك، اعطيني غير ندير فوتوكوبي ونجيبها لك. والله لا الساعة كي كان يمدنا في السوجيات كي وصل عندي انا كملوا له، قال لي غدوه ان شاء الله نعطيك ندير فوتوكوبي ونعطيك، بصح ماشي sûr بصح ما عنديش انا، و déjà السوجيات كاع ما عنديش حتى sujet في الدار، راني يعني حاصل مانيش sûr parce que déjà ما عنديش كاع سوجيات انا. حميزه واه روح صح معليش روح. وكاين généralement غير هو هذاك السيد اللي تقول له فهمني ولا زعما مانيش فاهم، est-ce que تنجم تعاوني ولا الاخر، parce que عندك ال bac، parce que الا تعاونوا ولا يقول لك ماني حاكم فيها حبه، ماني فاهم والو، ومنا راني انا ثاني ضايع. اللي انت يغيدك تما في هذيك l'action، يغيدك تقول مسكين من نهار l'examen تصيبه دي 18 normal، ايوا موراها يقول لك والله ما هادو البني ادم هادو normalement ما يعيشوش. حمي التمرين الاول مانيش فاهمه. شوف خويا انا ماني فاهم والو c'est bon، ماني قادر والو، انا ما نعرفش نقرا، خطوني. معليش. بغيت تهبلوني، راكم حاسبين غير انني ما نعرفش نقرا، خطوني بزاف عليكم بزاف عليا. اليوم غادي نرجع لكم نقاطي تاع الفرد. مختار بوعزة 9:30، زي روحك. ناريمان اكرام 16 كيما العادة مليحة. حمي بوشطيبو 19.5، قلعت لك نص نقطة على التنظيم parce que في التمرين الاول شطبت لي شوية. بارك الله فيك شيخ. حمي ماشي قلت لي مانيش فاهم، زعق عليا. انا والله ما عرفت كي ديتها، انا ما عرفت، انا عطيتها ورقة خاوه شيخ كيفاش. وكاين تاني هذاك le moment لي c'est bon ال bac واللي بالك هنا décidé زعما كتبغي تزير روحك، تبغي تحوس دير les cours هكا des cours supplémentaires باش تزيد تزير روحك تزيد تقرا، mais خطرات تغلط تروح عند واحد ال prof اللي normalement ما تروحش عنده. كنت ما السلام عليكم استاذ. سلام. راك دير؟ كي راك ولدي؟ لاباس؟ لاباس. سمعت باللي انت دير تفهم غاية ال maths، ماني فاهم والو في ال maths، بغيت زعما ندير عندك les cours تاع رياضيات. سهل وليدي، تفضل معنا، سهل. واه بصح غير بغيت نسقسيك زعما شحال في انا وليدي ندير سومه تاع قلالين لاباس بها، يعني انا يا ولدي الله يبارك. 350 الف. 350؟ واه ولدي. بصح دروك ماشي رافد، معليش نخلصك مع التالي تاع الشهر. تاع الشهر؟ واه. كيفاش؟ لا ولدي، انا 350 الف في الساعه. لا، نسيت، خصني تاع séance، نسيت مدي séance، dommage، خصني تاع séance. en tout cas بارك الله فيك شيخ، ها صباح على خير، سلامه. بصح الصوالح كاع اللي درناهم دروك يصرو قبل الباك، دروك صوالح اللي يصرو le moment اللي تفوت ال bac، l'examen داخل. كاين هذاك le moment اللي يعطوك جوج سوجيات تاعك وانت ما تعرفش اش تخير. تبان لي ندير هاد ال sujet، ايوا ندير sujet A على الزهر وصاي. شحال باقي وقت شيخ؟ باقي 2 دقائق ولدي. وكاين تاني واحد le moment اللي انا صرالي حسيت قلبي ميت في هذيك l'action. نهار الباك كاين هذاك ال moment اللي تكره حياتك، اللي ça y est vrai تتوسوس، كي sujet يجيك vrai ساهل تخدم، وكي دور هاك تسيب هذاك القاري هذاك البقاق حاصل وجه صعيب. صاي هذاك le moment تقول باك راح، حياتي راحت، futur. كلشي راح. راح، ما بقى والو. c'est bon، sujet ساهل هذا، راك منيتك، ساهل بزاف خويا، هذا 5 دقائق نكمله ولا شا قال شي. شنو هذا؟ pourtant révisé. وكاين هذاك le moment اللي تبدا تكتب هكا، تحل في l'examen تيك une page ولا deux pages، ça dépend هكا، ويجي واحد le moment تدور غلطه ولا تسمع ولا تلقى الناس في ال page الخامسة ويدوموندو في الوراق. هاك الوراقي وانت داير زوج سطوره. انت قول لي في هذاك le moment كي تحس روحك؟ بسم الله، ان شاء الله في 5 دقائق نكمل. الحمد لله. استاذ استاذ، زيدني ورقه. بصح دروك عطيتك ثلاثة. واه بصح ما قدنيش باش ندير الجدول. جدول. كاين هذاك السيد اللي مسكين يقول لك وري لي، توري له، بصح كي توري له يقول لك مين جبتها، هو انت فاهم روحك تاع على بالك ولا ما بالكش؟ دروك يا اما هو حمار ما يفهم والو، يا اما قاري وراه لاعبها. حميزه، هاك صاحبي، هاك صاحبي. بصح كيفاش صبتها كيفاش؟ تما نتايا ما قاضب والو وتسقسيني. وكاين واحد اما كيس الحركي، اسمه الحركي هذا. normalement يعدموه، يستاهل. ينفوه هذا، ينفوه كاع. يستاهل الاعدام. normal. اللي توري له يقول لك وري لي، غير داك مسكين توري له، بعد انت كي تقول له وري لي تمرين واحد اخر يقول لك لا ما نوريلكش، يخرج لك normal في العيب normal. يدير لك كيما حميزه. حمي حمي، التمرين الاول. تفضل تفضل. صحيت. حميزه حميزه، زوج صاحبي زوج. ها كيفاش؟ ما لا ما تديش، ما نعطيكش، لا. تسمع هكا، تسمع هكا. كاين. كاين هذاك le moment اللي زعما راك تفوت في ال bac au calme، مريح à l'aise منا، تشوف شغل دعوه زغدت، الناس تنقل، الناس تقاس في الوراقي، الناس منا تبغي تسي زهرك. une fois انت غير طلع راسك يجبدك direct prof تقول كان يقارع فيك. هاك صاحبي هاك. عود راسك، شوف في اختك، حشم على عرضك. دروك صحة صاي فوت الباك تاعك وخدمت ان شاء الله، ايا وخرجت من ال bac. des fois يصراو لك واحد les cas، حرزوا رواحكم منهم، déjà غير تخرج برا حرز تهضر مع صحابك. évitez شريكي، ما تروح عندها للدار parce que طيح direct. او حمي oui حميطه صاحبي. الويتا باش شتك مليحة. كراك داير تضرب باك. وين الويتا ما شتنيش غير دروك كنا نفوتو في رحمه. بصح انا كاع ما ديتهاش فيك صاحبي، انا كنت حاط راسي في ال sujet. هضره خدمت شوية ال sujet شوية طويل، شوية طويل، عييت شوية باش كملته. بصح انا ما جانيش كاع بزاف، انا كتبت جاتني بالك غير صفحة. راك منيت. انا بالك جاتني 4 ولا زدتو. لا شو التمرين الاول حليته فوق زعما sûr، وتمرين الزوج ثاني غير صغير ساهل، حليت غير زوج. علاه انت ما قلبتش الورقة؟ قلبت الورقة، انا قلبت الورقة. فيها منا ومنا. السلام عليكم حميضه. وتاني مور l'examen كاين هذاك le moment اللي تاني تبغي تسقسي صحابك ولا تسقسيهم على حاجة est-ce que درتها، تلقى روحك نتايا في تا هاك وهما هاك خاطي كاع. مايكوم اي حمي حميزه كراك داير؟ ça va صاحبي؟ ça va صاحبي لاباس؟ والله لا قبل الباك ما شتك. والله لا اش بغيت دير؟ خدمت شوية الصباح. ça va ça va والله لا. السؤال الاول يغبن شوية، انا قاعد في خاطري هي حاجة. السؤال الزوج هذاك عباك تاع شي خممت له، خرجت لي x اس 2 plus z 3 sur وقيله 2، طاحت لك هكا شاك تشكل تمك تحرك الاتحاد السوفيتي. الاتحاد السوفيتي؟ واه. وكاين هذاك le moment les parents قبل الباك يبنوا لك château بالتخيل، يديك بعيد يقول لك اودي انت غير شو انت عليك غير الباك، عندك l'auto، عندك كلشي مريقل. دي الباك دي هاك تقارا في l'auto يعني، تقارا في ال cadeau تاعك، قارا. السلام بويا. هلا ولدي كي راك؟ لاباس لاباس. بويا بغيت نقول لك انا كرهت من ال révision والله، قرايه تاع الباك صعيبة بزاف. علاش تكره ولدي؟ تكرهش ولدي، دير ال courage لروحك، غادي نعاهدك وتعاهدني، كلمة تاع رجال. شوف عندك تدي الباك نديك لفرنسا. فرنسا direct صحيح، نقرا تما. قرا ولدي، بوك قالها لك كلمة تاع بوك هذه. اي صحيح، الله يسهل ولدي. امين امين، يحفظك بويا. معكم بويا. اهلا ولدي، لاباس؟ الحمد لله لاباس. ابويا راك تعرف ça y est résultat تاع الباك صافي سيمانه من اللي فات، ايوا جبت 14 et demi. ما شاء الله والله غير راني مفتخر بك ولدي. ايوا زعما كنت نوجد في الفاليزه تاعي زعما باش كنت بغيت نعرف دروك الحال يكون حامي ولا بارد في فرنسا، باش ما عرفتش. فرنسا ولدي واه بغيت نسقسيك لا ندير قمايج ولا تريكويات تاع حرارة. علاش فرنسا؟ شد هنا لفرنسا يا ولدي. ماشي قلت لي بلي كي تربح الباك نديك فرنسا. ما فهمتنيش ولدي. ها c'est vrai قلت لك فرنسا، نكون فاهمك. تفضل ولدي، هذا هو ال cadeau تاعك تاع فرنسا، هذه spécialement جات من فرنسا. oui الساعة اللي تجي فيها ستيلو من الداخل. ستيلو انا ديته ولدي، اسمح لي باش ندير به les mots croisés. هذه صرفت عليها l'euro باش شريتها. معليش يا اخي معليش. سلامة. معليش. قبل الماستر ان شاء الله. ماستر كندا. السلام عليكم، انا سموني حميزه، واليوم جيت نقول لكم باللي تنجموا تابونوا في la chaîne. حميزه حميزه واه ديروا j'aime، ديروا j'aime، ديروا j'aime وبارطاجوا ان شاء الله. ان شاء الله يجيكم جديد. كانوا معكم حميزه وقادة، وان شاء الله يا ايوا. وشوفوا les pages انستغرام راهم تحت. واه ودبروا ريسانكم. اي تبقوا على خير، اي تبقوا على خير. الا قليل réviser، عندي فلسفة وعندي فرض، عندي اختبار غدوه. à la prochaine. اي à la prochaine. اي.